بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن برا ولا فاجرا، من شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر ما يكمن فيها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بالخير يا رحمن. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس وعين كل حاسد، الله يشفيك. اللهم أذهب حر العين وبرد العين وصبب العين، اللهم أذهب حر العين وبرد العين وصبب العين يا الله. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن برا ولا فاجرا، من شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر ما يكمن فيها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بالخير يا رحمن. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس وعين كل حاسد، الله يشفيك. اللهم أذهب حر العين وبرد العين وصبب العين، اللهم أذهب حر العين وبرد العين وصبب العين يا الله. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن برا ولا فاجرا، من شر ما خلق وبرأ وذرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما يخرج من الأرض، ومن شر ما يكمن فيها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بالخير يا رحمن.
اللهم رب الناس اذهب البأس واشف انت الشافي واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما بسم الله ارقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس وعين كل حاسد الله يشفيك اللهم اذهب حر العين وبرد العين وصبب العين اللهم اذهب حر العين وبرد العين وصبب العين يا الله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل في من آذانا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل في من سحرنا حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل في من سحرنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من آذانا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل في من وضع السحر لنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من وضع السحر لنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من أطعمنا سحرا أو سقانا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل في من فعل لنا سحر على أثر لنا حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل في من دفنا سحرا لنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من دفنا سحرا لنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من علق سحرا لنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من علق سحرا لنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من وضع سحر لنا في الماء أو في التراب بسم الله على نفسي وأهلي وذريتي ومالي بسم الله على نفسي وعلى أهلي وذريتي ومالي وبيتي بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى بسم الله الكافي بسم الله الشافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه
في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي بالله الحي القيوم الذي لا يموت والإنس والجن يموتون ورفعت الله ورفعت يا الله عنا السوء والأذى بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تشفي بها مرضانا صلاة تشفي بها مرضانا صلاة تشفي بها مرضانا صلاة تسدد بها الدين عنا صلاة تسدد بها الدين عنا صلاة تسدد بها الدين عنا صلاة تفتح بها أبواب جنتك ورحمتك يا الله يا رزاق يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون رب موسى وهارون إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي واتوني مسلمين ألا تعلوا علي واتوني مسلمون ألا تعلوا علي واتوني مسلمين ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجرا كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إنا إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما
إنا زينا السماء الدنيا زينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون فيها إلى الملأ الأعلى ويزلفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فاتبعه شهاب صاقب بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك نثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصير مستكبرا كأن لم يسمعها فبشروا بعذاب أليم فنفرع لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يورث المجرمون بسيماهم فيأخذوا بالمواطي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو السميع وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه نفر
السماء نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم راقا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نقعد منهم مقعدا للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا
شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همذات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما برأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بالخير يا رحمن. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وأصلح لي شاني كله لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجيبات. أصرف عني عيون العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين. اللهم أصرف عنها ما أصابها من حسد الأقرباء والأصدقاء والزملاء والجيران وحسد الرجال والنساء وما أصابها من أعين الإنس وأنفس الجن. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استعذت به أعذت. اللهم أهلك كل من طغى وبغى من عبادك على عبادك المسلمين من الحسدة والسحرة والشياطين من المردة والعفاريت والمرضات والعفريتات. حصنتك بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإلهك وإله كل شيء. واعتصمت بربي وربك
ربك ورب كل شيء، وتوكلت على الحي الذي لا يموت، واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي ربي من العباد، حسبي الخالق من المخلوق، حسبي الرازق من المرزوق، حسبي الله الذي هو حسبي، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، حسبي الله وكفى، وسمع الله لمن دعا، وليس وراء الله مرمى، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، اللهم كما أمرك في السماء فاجعل رحمتك علينا في الأرض. اللهم رب العالمين، اغفر لنا حوبنا وذنوبنا وخطايانا، وأنذر رحمة من رحمتك، وشفاء من شفاءك على عبدك من اشتكى. بسم الله، أعوذ بالله من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان، إنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين، ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، حصنت نفسي وأهلي ومن أحب من أذى الشياطين والجن. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، بسم الله الكافي، بسم الله العافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم.
بسم الله على نفسي، بسم الله على ديني، بسم الله على مالي، بسم الله على أهلي، بسم الله على كل شيء أعطاني إياه ربي. بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله مما أخاف وأحذر. الله ربي لا أشرك به شيئا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم اجعل بيوتنا بيوت خير وبركة، اللهم اجعل بيوتنا بيوت هداية وتقوى، اللهم اجعل بيوتنا بيوت ستر وصحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله يبطل كل سحر مشروب
بسم الله يبطل كل سحر مأكول مشروب بسم الله يبطل كل سحر معقود بسم الله يبطل كل سحر مرشوش بسم الله يبطل كل سحر مدفون بسم الله يبطل كل سحر محروس بسم الله يبطل كل سحر محروس اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأعتاب اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور اللهم أبطل كل سحر في القبور اللهم أبطل كل سحر في ميت في القبور اللهم أبطل كل سحر منثور اللهم أبطل كل سحر في عتر أو بخور اللهم أبطل كل سحر مشموم في عتر أو بخور اللهم أبطل كل سحر مكتوب اللهم أبطل كل سحر بدوم اللهم أبطل كل سحر بدم مكتوب اللهم أبطل كل سحر بحروف أو أرقام أو جواد كتبوهم اللهم أبطل كل سحر يا جبار يا قهار يا رحمن يا غفار يا ذا الجلال والجبروت اللهم أبطل كل سحر على القلوب اللهم أبطل كل عقدة للمحبة اللهم أبطل كل سحر للعنوزة والبور اللهم أصرف السحر عن الأزواج والأولاد اللهم أصرف السحر والجان عن بيوتنا اللهم أصرف السحر والجان عن أعمالنا اللهم أصرف السحر والجان عن أولادنا اللهم أصرف السحر والجان عن زوجاتنا اللهم أصرف السحر والجان عن أحبابنا اللهم أصرف السحر والجان عن كل إنسان عن كل إنسان قال لا إله إلا الله محمد رسول الله بسم الله يبطل كل سحر بسم الله يبطل كل سحر مأكول بسم الله يبطل كل سحر مشروب بسم الله يبطل كل سحر مأكول مشروب بسم الله يبطل كل سحر معقود بسم الله يبطل كل سحر مرشوش بسم الله يبطل كل سحر مدفون بسم الله يبطل كل سحر محروس بسم الله يبطل كل سحر محروس اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت
بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأعتاب. اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور. اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور. اللهم أبطل كل سحر في القبور. اللهم أبطل كل سحر في ميت في القبور. اللهم أبطل كل سحر منثور. اللهم أبطل كل سحر في عتر أو بخور. اللهم أبطل كل سحر مشموم في عتر أو بخور. اللهم أبطل كل سحر مكتوب. اللهم أبطل كل سحر بدوم. اللهم أبطل كل سحر بدم مكتوب. اللهم أبطل كل سحر بحروف أو أرقام أو جواد كتبوهم. اللهم أبطل كل سحر يا جبار يا قهار يا رحمن يا غفار يا ذا الجلال والجبروت. اللهم أبطل كل سحر على القلوب. اللهم أبطل كل عقدة للمحبة. اللهم أبطل كل سحر للعنوزة والبور. اللهم أصرف السحر عن الأزواج والأولاد. اللهم أصرف السحر والجان عن بيوتنا. اللهم أصرف السحر والجان عن أعمالنا. اللهم أصرف السحر والجان عن أولادنا. اللهم أصرف السحر والجان عن زوجاتنا. اللهم أصرف السحر والجان عن أحبابنا. اللهم أصرف السحر والجان عن كل إنسان قال لا إله إلا الله محمدا رسول الله.